الحاج الأخضر. ولينا ولينا يا بكري كنا في رحبة، بيناتنا كاين محبة، دروك ولينا في غابة. وليد الأصل ولا مهيون، عايشين بلا قانون، واللي عبسوه باين شكون. يا تفضل رديتوها نحاس، خليتو حتى فاضل الكاس، خرجوا يمردوكم الناس. ما خليتوهاش مقيا، ما فيكمش النية، عيشتونا في ميزيرية. من عمارة ولينا مع الحاج الأخضر بسيطو بينا. من عمارة ولينا مع الحاج الأخضر بسيطو بينا. يا جار ولا غاب الجار، عايشين في مشاكل كبار، يا تخفل يدخلوا للدار. الخونة دايرين عشار، يا يشعلوا في النار، صدرنا منهم يا صدار. في الدنيا تبدلوا الحوال، هاد الناس ولاو غوال، راهم يقاروا في الرجال. ما يفرق بين حرام وحلال، l'essentiel يربح المال، يا عم الله شغال الدال. بالعمارة رانا ولينا، الحاج الأخضر بسيطو بينا. بالعمارة رانا ولينا مع الحاج الأخضر بسيطو بينا. Stop! تمشي وتتعوج وتتمايل تقول لك زرزوميه. واش يا حبيبي حاطها هامله هنايا، هي راحت بكري، راني هو الشمبيط تاع لهنا تاع العمارة. وك على بالك واش درت؟ اش درت الدهيمي؟ الزبل ما درتوش في بلاصتو. تحكي على البارح؟ نحكي على البارح وهاد الايام والايامات اللي جايين. ايه ماني كنت راقد، كنت نحلم نلعب في ال basket، اديت ال sachet حبيت نجيبه في ال panier، جا برا. غلط غلط، لازم تخلص. هذه هي اللي نحوس عليها. بروسي بروسي عندك 300. لا c'est trop قسيم غير 300 والله عندي. على خاطر لو كان انت دير كيما هكذا ويشوفوك تاع العمارة وش يوليو يديروا؟ ايه؟ كامل يوليو يرميو من ثم وما يجيبوهاش كيما انت جبتها انتيا. ايه؟ ها وتولي لهنا وسخة كبيرة وتولي مزبلة عموميه. شكون السبه تاعها؟ سي منصف. حنا باش نربيكم 300 ياسر عليا اليوم عندي 300. راني نقول لك قسيم غير 300 وراحت هذيك الحكاية. انا الحاج راهم دايرني شامبيط والدراهم هادو يدخلوا للخزينه، مانيش ندي فيهم الجيبي. ما تعملش بروسي. كون نسمح لك انا نولي نسمح لهم كامل يسمى. وانا خويا راه متولاني هنايا غير على جالكم انتم. هذه باش تتعلم المرة الجاية. هذه عندك حطها لنا، هاي يشوفك حاله. ايوا امسح لي بروسي. ما نمسحلكش بصح هذه والله هي المرة الجاية غير 300. هاني قلبتها كمية، روح تربح. زيد المرة الجاية غلط غلطه كيما هذه وتشوف. ما نغلطش. سعاد حبيبتي، سعاد حبيبتي، سعاد 40 سنة مخطوبين، واليوم يا سعاد هو الميعاد. الله الله يا سعاد، إنه المطر في عز الصيف يا سعاد، عز الذيب يا سعاد، حب تحت المطر. دوك نفهمك شو تبعني مليح. حنا قداه لعبنا ماتش برا 4 يسمى قداه مازال رسوفيو 3 يسمى. دوك حنا لو كان جينا غير في الماتش الاخر كنا نربحوه. درنا l'affaire بصح لازم نربحوه. والله لا مريقله يا خويا، لا مخيرة كاع بارك الله فيك. زيد قيس الحديد، قيس البلاستيك، قيس الزاج، لا عندك شي حريره بايته قيسها. سمانه زوبيه. سمير الله يسترك، هز حطها بيدو الكبير هذاك اللي هز. اشوف هذوك انا نعرف وين نحطها، دوك انا نعرف وين نحطها، ماشي في البيدو الكبير، غادي نديها عند خالي الكبير. اوه كيف قلت لي؟ هذه يشوفوها غير في USA وكيما عمارة الحاج الخضر. كمتك ما عندك وين تبوجي، تحرك لا تتحرك يطير راسك. ما جبتهاش لداخل، انا نجيبها لداخل حبيبي ونخدم لك خدمتك. ها النظافة، هاي وين تجي شكاره، ما عرفتش تصاوب لداخل. لا يسمى غلط. علىك تزيد عليها. انا نزيد عليها، ما زدتش عليها، جبتها juste وانت غلط تخلص 300. زعما امريكاني الاسم الغالي والمربط خالي، هذه اللي ما درتهاش ليه في الامريكان. ثم تمشيو كي الرجله تقول ماكم انتم اللي تدوروا هنا، وهنا جاي تعوج لي كي الفروج تجيبها لي من هنا. يلا اعطيني واش عندك 300 déjà، انت امريكانيه تقدر حتى تخلصها بالدولار. Justement ما عندي دولار. هاتها دولار حبيبي، جاي تلعب. احنا علاه رانا مدايرين هذا الشيء الكل باش ننظموها. خط زرافة. اسمع يو يا والله غير هرب يا سيدي. قسيم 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 ثلاث مرات نتخلصها بالبقره وبنتها، والله ماني شانات دهماني ولا ما تعرفنيش. انا حاطني خويا باطل، هاني درت لك زوج تيكيات العشية تلقاهم في الباك هو حلوف بالحلوف، والله ما تعرفنيش. ارواح وطيش ايلك راسك كي داير. اسمع انت يو، هيا dégage من هيا dégage، هاني هيا امشي امشي. ذر الهامله هذه هيا. هما جابك ربي. هروه هروه، ما ديرنيش هرب، ما ديرنيش هرب. شتك بالطيط نتاعي ديرني ركازه. ها؟ ركازه يعني حاجة ماشي مليح. سعيد ولي غدوه اخويا، غدوه نحكيو. ما تولي لك غدوه، انت الزبل تاعك ترميه اليوم نهضر معاك après demain. انا؟ لا لا انا. شوف سعيد، premièrement انايا كي نفوت ونخرج la poubelle من الدار، يعني نديها la poubelle، انا طيش من البالكون. خاني دار واحد القانون اللي يرميني زبل يخلصني الباتيتا. شوف كي انت كي خالك ما لا نقول لك عندنا في الركازه في الزكاره لاك تهضر عليها، دوك نولي انا ثاني نزكر. شوف نطيش من الطاقة، نطيش من البالكون، نطيش فوق القرمود، نطيش وين نحب وانتم دزوا معاهم. تقولني هكا؟ Ça va. يا دي عندك وجه تاع القباحه تقولني دز معاهم. Petit microbe. جيت تروح نقول خالي قال لك دز معاهم. دز معاهم يقول لي فاهمني. خالي خالي اي نوضني من هنايا، اي نوضني من هنايا. كل واحد يلعبني عند باب داري. او تنقر دونيت، ما تخلو واحد ديرني رقاد، ما تخلوه. خالي خالي والله غير مليحة هذه، نقدر ندربكم واحد مور خوه. نوريلك انا. وين رايح يا عمر؟ ياك تشوف انا راني رايح. يا اخي درت لنا قانون دوك لازم تخرجوا la poubelle في coucher-soleil ولازم لك الوقت وعلى قد تديها. اني مسافر ندي نطيش la poubelle. هي تخرجها في coucher-soleil خير من lever soleil. Parce que السمانه الجاية ندورها lever soleil. قبل الفجر تخرجها، حط نوزنها راك تكركر فيها. انت ما قدرتش تخرجها، واللي يجي مسكين هذاك النظاف يرفدها كيفاه؟ Imaginez انت راك تخدم في بلاصتو. كيفاه هذوك سماو لي زيت توزنهم؟ نوزنهم bien sûr، نشوف الا كاين فائض تسلك، حط هنا حط. L'aéroport اكثر من l'aéroport، l'aéroport تخاف منه، هنا ما تخافش مني، حط حط والله غير excédent bagage ولا غير تسلك، طلعها طلعها وما نمسهلكش انا. طلع طلع. شد مليح، شد ناحيتك. ناحيتك با ما تزوجش يدك. هات لك. هي 28 كيلو ونص، حط لي. هي normalement 18 كيلو، راهي عندك 10 كيلو زايدة على 3000. معرفة باش نقول لك 55 على 3000، احسب شحال تسلك. 10 في 3 قداش؟ 3 30. ونفوت لك l'option الاخرى. واش فيها الدخل؟ بلاستيك وحده والماكله وحدها والشحمه وحدها ولا واش؟ اي كلش على بعضها خير. قلت لك واش فيها عمر، انا نهضر sérieux ماشي تمسخر. Est-ce que فيها البلاستيك الداخل وفيها الزجاج وفيها السيمه، فيها كلش. راهي مزبلة عموميه يتسمى هنا. هذه تروح ترجعها للدار خويا. والله خير ما نضربك ب 300,000. يعني ما فهمتش انا نروح نقدر نسلك السوارد ومن بعد كي ناكل نجي نطيش نزيد نسلك السوارد. قيس ما تاكل طيش، كي تكون طيش في فمك ما تفيقش. يبقى كي طيش هنا طيش في الجهة الاخرى. او نقلبها خرجها نهار العيد على بالي. معليش معليش والله غنترجع على دارك ترجع poubelle عمر. روح ربي يسترك روح. يقول لك باللي انت راك حاصل بيا، والله ما كان واحد راهو حاصل بيك كيما انا. زيد نقلبها quatre étages درك. والله غير تقلبها، والله غير حتى قلت لك شوف جيبها 18 كيلو نعقبها، 28 كيلو ما نعقبش، وتزيد تكبر الاخرى غدوه وترايحه ورايحه ورايحه. والله من تاريخ اليوم غلا عذبتكم كل شيء بلي. او حشمت نوزنك انت، خاش نوزنك نلقاك excédent bagage نعاود نروفورميك. لا حول ولا قوة الا بالله يا سيدي. وش التمسخير هذاي؟ خير الحاج. ارواح ارواح، وراك قاطع، قرب قرب. واش راك الحاج؟ خير ولا؟ والله لاباس. وين رايح هكذا على ربي؟ حامي مخرج ديال الصلاحه حاشاك، بدلت الدوش كانوا فيه زوج متر درتو 6 متر. وهذو راح طيشهم برا. وين نحطهم؟ وارتكبت زوج مخالفات، خدمت الدار بلا ما تعلمني، ومخرج البيت الراحة تاعك. هذه مش بيت الراحة، انت ترتاح وحنا نتخرصوا. هذه بيت الراحة، بيت الهلاك هذه. واش ندير؟ وكاش واحد يرمي هذه برا. وين راح اللي يرفدها؟ شكون راح يرفدها هذه؟ وين نديرها انا؟ هذه راهو عندك accident bagage، قداش شريتها هذه؟ هذه شريتها 100,000. واللي درتها شدها شكون؟ 250. اما لا 100 و200 قداه 350. تسلك عليها 500 نعطيها للولاد يطيشوها. علاه؟ bien sûr، شكون يخدم عليك؟ اول حاجة كل يوم دير لنا قانون في ذي العمارة. مانيش ندير في القانون، سبحان الله، هذوما القوانين سبحان الله. تبدل انت دارك وتخرجها برا ولا تحب انت دوك نجيبوا حاشاك الصلاح عنده ولا في دارك؟ est-ce que تقبل؟ حاجة باينة ما نقبلش. هما هذه اللي تقبلها. دوك نعيط لصباح الصلاحه كل ما يجوا رايحين يرفدوا الزبل نحطها لك في دارك انت. انا كرهت في ذي العمارة الحاج، ما نكذبش عليك والله اكرهت. كل يوم قانون، كل يوم المشاكل مع نسابك، كل يوم. كرهته الله اكرهت. باغي تروح؟ انا نحوس نروح وقيل. ارحل اخوي ارحل، ماكش كيما بويك الله يرحمه، بويك منظم كلش مستف، كان يعيني وكان يعاونني. سيدي النار تولد الرماد والله. واش هيا ثامر خويا الله يسترك، ارفدها روح للدار cotiser مع الجماعة وجيب كاميو وخرجها، وما نلقاهاش غدوه خاطر كون تبات نولي نسلك عليك. والله غير كي المحابسيه كي car تقاري تسلك. الناس هامله هنا، فوضى كبيرة في هذا الدار هذه، واحد مطيش روحه وواحد هامل. وش بهذا الجيران هذو؟ واحد هامل، واحد صارع، واحد خاسر، واحد كذا. او نظموا رواحكم كلش النظام مليح، وضربوا في جيبه يعرف بيو. نقولها لك قيس الصور دي ولا هكذا يتراجفوا. جميلة، واش راكي بنتي؟ بخير؟ وانت يا لاباس؟ لاباس الحمد لله. الله يبارك. هاك تشوف اني حنرمي la poubelle اليوم. الله يبارك. وراكي مسقمتها على حساب الحالة. لازم ال recyclage، كل حاجة وحدها، بلاستيك في بلاصتو، الكوارط وحدهم، كل حاجة في بلاصتها. هذه اللي خصتني عند عمر، انا جاب لي ال sachet ماشي recyclage، dérecyclage، فيها كلش، حاشاك وحاشا قدرك العفن اللي خلقه ربي كل فيها. يعني باه يقول لك العلم والقرايه، انا ولادي ما خرجوش قاريين، سفيان ولطفي مبوشيين. بالك انا سفيان بني واش يدير؟ l'éponge اللي يرقد فيه ينجرو، اقسم بالله غير ينجر l'éponge، شتي المطرح تاعو ماكلو من تحت. ولطفي يكدد لي canapé، والله غير يكدد ال canapé، دائما نلقى في فمه هنا الجلد هذاك، ال canapé كدوه. سبحان الله، لو كان غير قراو لي ولادي بعد الشر هكذا مسقمه بنتي يعطيك الخير، البلاستيك في بلاصتو وكلش في بلاصتو، طيشيهم لهيه. صحيتي بنتي، انا راني ننظم فيهم الكل، اللي يدير مخالفة في العمارة نسلكو، اللي يغلط يسلك، بصح انت على حسابك والله غير نمد لك 100,000 هاكي. والله غير تشدي ديريها flexi بنتي internet connectée، ديري هذيك التصاور تاع marche arrière هذوك وبعثي لهم لهيه. ملاح هاكي. نزيد نعطيك ورده بنتي، خاطر حنا نكافيو الانسان اللي يقرا. يا العلم حكمه، حكمه العلم، اعطيه لي قاري ولا فاهم. عمر ما يقراش وعمره يقرا. عمر كي تقولي قدامه المدرسة يحك، عنده l'allergie بعيد الشر. روحي بنتي ربي يعيشك الله يبارك. لا انا ولادي ما قراوش، علاه؟ عندي غير المبوشين في الدار. لطفي كدد لي claquettes تاعو مكددها راهي النص هنا كلاها. انا كل شيء عندي والرقاد. ارواح تا ارواح تا. ها؟ وين رايح تا؟ كيش وين رايح؟ وين راك رايح؟ هاني ماشي لل poubelle. واش دير في ال poubelle؟ قيس هذا المطرح هذا ما خرجش عليا ولد عمي، المطرح تاع l'éponge راه قاعد الدم مسفه لي. هذا خرجته من عندي من الدار وراه ال couvert اللي كان فيه. قلعته. القطة تاعو. قلعته. المطرح تاعي هذا. ايوا. هو راك مطيشو. نقيسه ما بقاش هذا. ياك ساكن عندي انت، علاه ما تقيسش روحك وتخلي المطرح؟ خالي درك انت كل خطره تقول لك ساكن عندي، ها انت خالي نسكن عندك واش فيها؟ كان ولد اختك واش فيها زعما لو كان تشري لي مطرح تاع ال ressort. اي سما نطيش هذا وندير لك تاع ال ressort. ايه سما انا جايح انا، هذا دايروا له الضيافة انا باه ما يطولوش. كيف زعما؟ كيفاش دايروا له الضيافة؟ éponge باش كل ما يرقد هو يحبط ال carrelage يعيا يروح، كي ندير له تاع ال ressort ما يقعدش. ها عمر نهار دخل بال ressort ما خرجليش من الدار. سما راك باغي دير لي liquidation انايا. bien sûr، ما انا spécial خدمتي انايا، ما انا ندير لك الراحة وتفحفيح انايا. الله يبارك عليك. خالي والله لا بغيت نقصدك وانت راك خالي وانا ولد اختك عند الله. واش تا رايك زعما هكا كون نجيب لي هذاك المطرح نتاع الماء باش نبقى غير مليح هذاك المطرح نتاع الماء. روح للدار اقسم بالله نقول لك كلمة ماشي مليحة. روح ليه يا خالي؟ روح للدار نجيب لك الماء انايا. علاه بحري انا ولا؟ لا ما تروحش قدام البحر تكسر على روحك ترقد ثم. الله يبارك راهي باطل في الرمل. شوف عندنا قداه من côte في الجزائر 1200 كيلومتر côte، تعرف لو كان تعيش 1000 سنة تبات كاع في la côte نتاعي. روح تروح على روحك تدخل المطرح. روح يا سمير خليني خدام على روحي. رده عندك باه تخلص 100,000 باه تلوحوا. لا. عندك 100؟ لا. خلاص مالا خير دوك يا انت يا المطرح في الدار ولا ترجعوا في زوج. نوليو في زوج رانا متوالفين. على بركة الله. يلا يحفظك. لازم النظام في هذه الدار هذه، واحد يلوح لي مطرح، واحد تلفزيون، واحد حديده، واحد او سبحان الله. والله الخدام مسكين قال لي غير فرشيطه دقاتو، و déjà راك ما خرجتش معاك الطوبسي تاع القط. parce que من تاريخ اليوم اي واحد يخرج sachet يخرج معها الطوبسي تاع القط والماكله، والله نعاقبكم تعودوا توكلوا الحيوانات. الحاج الأخضر ولينا يا بكري كنا في رحبة، بيناتنا كاين محبة، دروب ولينا في غابة، وليد الأصل ولا مهيون، عايشين بلا قانون واللي عبسوه باين شكون. يا تفضل رديتوها الحاس، خليتو حتى فاضل الكاس، خرجوا يمردوكم الناس، ما خليتوهاش مقيا، ما فيكمش النية، عيشتونا في.